السلام عليكم. اليوم بغيت نكون صريحه معكم بزاف. حتى انا كنخون، ماشي راجلي ماشي خطيبي، كنخون راسي. كنوعدها ترتاح وما كنرتاحش، كنوعدها تهز راسها وكنقمعها باش ما نخسرش شي علاقة. كنضحك للناس وانا من الداخل كنزف وكنقول انا قوية، ولكن انا عارفه راسي طايحة 100 مرة ومرة وساكته. واش عرفتوا شنو هي اصعب خيانة؟ هي ملي كتكوني انت اللي كتجرحي وكتسكتي وكتقولي باقي شوية ويدوز. راه ماشي ال red flag في الشخص اللي معاك، بالعكس راه في العلاقة ديالك مع راسك. كل مرة سكتي وانت مقهوره، كل مرة عذرتي شي شخص خلاك تبكي، كل مرة قلل منك وقلتي معليش غادي يتبدل، راكي خنتي انسانه كانت كتستاهل منك الحب والحنان والكرامة، خنتي راسك انتي. الرسول عليه الصلاة والسلام قال ان لبدنك عليك حقا، وانا كنزيد نقول لك وراسك وقلبك وعينيك اللي بكاو تا هما عندهم الحق عليك. فقبل ما تقلبي شكون كيسالني الحب، سولي راسك شحال كنبغي راسي وشحال كنخونها، وجاوبيني في التعليقات واش فايت منك تنتي خنتي راسك. خليت لك هذه الكلمة من كلام النساء، انا وفاء وهذا كلام النساء.